المعاشره ديالنا في سبيل الله. واه كتضحك عندي كتوري لي القلب، ملي كتضحك عندي كنشوف واش كتبغيني بقلبك ولا غير كتعبرني. شحال في يد الميزان. كيجيو كيقول لك راه هذاك غير حشاي، هذا كنقولوا حنايا حشايه، حشايه والقداشه اللي سميتهم، فهمتيني اخيا اخيا. وني دي تسي قارشاود وني ذا حشاي يتعجب هذه حشا، والحشوه حرام. هذا خدرا عناش كانت خدمت واخ تمشى وتتاشى مرة روحي روحي، ما عنده ما يقلق لك بنادم يقول لك انا ما وانا ولا راك عزيز عليا ولا انا كنبغيك. ابغي ولادك. حنايا معاشرة ديالنا في سبيل الله. واه كتضحك عندي كتوري لي القلب، ملي كتضحك عندي كنشوف واش كتبغيني بقلبك ولا غير كتعبرني. شحال في يد الميزان، واش فيا شي جهد، شحال عندي في جيبي. ها حنايا، ولكن ماشي كاع فينا الناس اللي كيديروا هكا. نشين ماش داش النير هي ثمث الجالية المغربية المقيمين بالخارج اني جنش ماذي ومان. تحياتي غاف موحنسن حتى موحنسن خرقنداني هنيا خرقندان جدود نسن غاس غا يمكن غاس غا بابا 400 سنة، يمكن 500 سنة، يمكن يوز زيشان المغرب زيشان توازي المغرب مرسا زي المنطقة يخرق ذانيتا غاس 50 سنة 60 سنة 40 سنة. المهم ذا مغربي ذا وطني يقار الله الوطن الملك بابا غيكال جيش نيغ الجديس نتضع عسكري. نحن جنود مجندين ورا صاحب جلاله الملك ترك واحد غاه مهندسن باش نتا غزاغنش ياك واحد الخارج هذا حد قبر غدي القهوة واسي استخدم وريتي الشيد جيس ولا غاشن طريقك كورنس ولا شي نحش كتعاد تقبل تحسن اشيني سوشي كيستقيم لا عزيزي واسخشا يكشي يتشن حاجة بسم الله تقضي الجيب وهذا يديك شيشة وتبسر خشا ما مهن تزاوى. ما علاش كتعايروا الجالية المغربية؟ علاش كتعايروا؟ انا فيكم الطبيعة خايبين. الدعم اخنوش داركم الدعم 50000 فرانك باش كتخلصوا الماء والضو وكتشريو شوية الزيت وشي هكا كيكري غير فوق ريمون اش كيخضر يغلى من يغلى الدعم كتديوه. قولوا الله يجعل البركة في القليل، هذيك قال ربي البركة ديال القليل يخصيك النواتيريم ديهم النفس ذا هيا عرب ناي مازيغن كلوا فيكم النفس هنا. انا السعايه ماشي مزيانه، والسعايه اللي كيقول في سبيل الله راه ماشي مزيان. الا عندك الصحة ديالك سير تخدم، الا بغى بنادم يعاونك بلا ما تقول في سبيل الله انا غادي نعاونك. انا اللي كيسعى عنده الفلوس، اللي ما عندوش الفلوس اللي ما كيسعاش، اللي ما كيسعاش ما عندوش الفلوس. ود العائلة عنده ولادو في الدار 5 6 كيحشم يقول اعطيني، هذاك خصك تعطيه انت ولا تعطيه انتيا. ما اللي كيجيو كيقول لك راه هذاك غير حشاي، هذا كنقولوا حنايا حشايه، حشايه والقداشه اللي سميتهم، فهمتيني اخيا اخيا. وني دي تسي قارشاود وني ذا حشاي يتعجب هذه حشا، والحشوه حرام. هذا خدرا عناش كانت خدمت واخ تمشى وتتاشى.